شوف شباب، هاي الخضرية مسكناها عم تبدل ريش. هي انتاية بالغة طبعا، عم تبدل ريش مثل ما قلت لكم. الكلاب هلا مسكوها. عم نشوف منطقة الصيد تبعنا هون. منطقة كثير حلوة، في خير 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 الله. بس وهي الدليل يعني مثل ما شايفين خضرية بتجنن. رح نخليها طبعا، رح نتركها لان الموسم لساته ما فتح، صار شيء كمان شيء اسبوعين لهم او كيف للخضري. فبس مسكناها، بس دربنا عليها الكلاب، عرفت كيف؟ ما فيها شيء يعني، هلا فيها نتركها وخليها تروح. فرح نفلتها هلا وننطر لحتى يجي الموسم ان شاء الله. نرجع لبعدين. Come close, take a video. شايفين كيف؟ Oh yeah, it's good. خليها تروح. She's scared to death. خايفة هي. Just leave her, she'll go on her own. تعبانة. ما بدها تتحرك. يلا يلا. She's afraid to move.